آية موعد آخر اليوم مع عمي نور، 5، 6، 7 سبتمبر في جومين وتحديدا سيد البشير ماطر. فما أكيد اليوم المهرجان، البارح واليوم غدوة المعرض كالعادة مفتوح. ما نساوش عروسية الفجاني اللي بالطبيعة كالعادة تحفلها في الولي الصالح سيد البشير ماطر. هاكم شفتوا يعني كل عام فما حاجة جديدة. هاو الملاوي جات العام هذايا، هاو البيع في الماسورة هذه بكبارها بصغارها بعائلاتها بالناس الكل بخزفها نتاعها. معرض محلول. هاو هاك الحلوة تعرفوها عاد، الحلوة هذيا عاد. يا ودي جو في سيد البشير وحده. كل شقاقات. هاو من هنا زادة. يا ولدي معرض وجو. هاو حتى كل الواد هذاك كل عباد تهبط. فما حتى نساء قاعدة مقبليك.